صباح الخير مشاهدين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واجمل تحية كنحييها لكم من قريتي الحبيبة الحمام البيرو، هاد القرية الجميلة اللي كتواجد نواحي مدينة مريت ناحية خنيفره، اقليم خنيفره. ها انتم شوفوا، بدي معكم الفيديو من هنايا. غادي نمشي نترحم على القبر الوالد وغادي نرجع لهنايا للدار. جيت نترحم على با. هانتوما ها هي القرية ديالتي فاش انا عايش، فاش كبرت وفاش تولدت، هي القرية. انايا مات واحد السيد وجيت نعستي وجيت نترحم على بانو. هانتوما ها هو القبر ديال با، الله يرحمه مسكين، الله يرحمه ويوسع عليه. هانتوما جيتو القبوره اللي ما مبنيينش، ما بقاوش لهم الاثار، هادشي كله راه قبوره. هانتوما الله يرحمك با ويوسع عليك. شتو القبوره عمرو عامرين، ولكن حيت ما تبناوش ما بقى لهمش الاثار ديال با. هو اللي مبني هنا في هاد الجهة، هاد الجهة كلها قبوره ناض فيهم الربيع. حقا شحال واحد كيقول لك ما كتمشيوش ترحموا على باكم غير امكم، راه كنترحموا، راه كيبانا كيمنا، غير هي امنا متعلقين بها اكثر حيت هي كبرنا معاها، هو ما تخلانا صغار. وهانتوما القبور شتيو شوكو. هاد الجهة فاش مدفون با صعيبة شي شوية، هو مات شحال هادي مدفون هنايا. هانتوما شتي، شوف الطريق الحفر قداش هنا اللي زلقات له الرجل يمشي. ها القبور هنايا. هانتوما شوفوا هنا قداش هنا، ها ما كنبغيش نشري انا شي واحد الا ما كنعرفوش، لحقاش كيحيدوه من القبور. شفتوا هانتوما كي كاين هنا كثير، داكشي باش ما كنبغيش نشري من اين كان. شفتوا ها هي القرية فاش نتوما البليده، الهواء النقي كاينش بحال البلاد الحقيقة، راه ما كاينش بحال البلاصة اللي تزاديتي فيها. سبحان الله تيكون واحد الحب ليها في شكل، واخا يحطوك في نيويورك دائما كيبقى الحنين للبلاد. ها نتوما ها البليده. الأحياء ديالنا، هذا هو الحي فاش ساكنين هنايا. الجردة ديالنا هانتوما ولات قاحلة، شتي قلت الماء، كون كان دابا الماء كون راه كانت عامرة ربيع. بحال دابا هاد المساحة هادي دار فيها شحال من حاجة، فاش كان الماء كنديرو فيها الخضرة، البطاطا، مطرشة، البصلة، الدنجال، الفلفلة، داكشي كلشي. دابا ما كاينش. ها عندك عندنا هاد الكلب الجيران. قلت لفاطمة علاش ما جلسوش نشوفهم، ولات الدنيا قاحله. شتي الماء قلت الماء، كون كان دابا الماء شحال من حاجة يدار في هاد الشجر. كاينين كاع اللي ما كيعمرو من الجيران. حكيم راه كيرد الماء، هو اللي مقابل الماء وما عندوش الماء. في هاد ال secteur داكشي ما كاينش شي عسل هاد العام. مازال الله خرجوا دوك الفراخ. المهم باقي ما كيتحيدش. لا مازال عندك تنسانا هكاك واخا ان شاء الله. حاطينه في الجامع، قالك ما غاديش يدفنوه. بلاتي هانتوما شوفوا الوريدات ما عندهاش. مشيت انا ترحمت على القبر ديال با حنيني وجيت. كاين الماء. الله زوين الورد. ها لي قامه، ها الزعتر هذا محمد ياك مزيان. كون كان الماء كون عقلتي داك العام في البحيرة كي كان والخاص. نصور لكم هانتوما شي كون كان الماء. دابا هادو ديال جيراننا هما حيت كاين الماء حداهم، حنا راه قطعنا الماء، قطعوا الماء واحد الجمعية ديال الزعتر. وقطعت الماء. راه دابا مدعيين معاه نيت على ديك القطع اللي قطع الماء بلا موجب الشرع. شتي هانتوما هنا الخص، خص الماء. هادي راه الفلفله، الدنجال هذاك، ياك هذا الدنجال ولا الفلفله؟ هذا هاد الورق هذا محمد اللي مغروس هنا الفلفله، ديال الفلفله والوريضات. هانتوما الدار. انا غنعيط لهم يجيوني. لا لا بلا ما تعيط لهم، انا غادي نمشي نيت نتلاقى معاهم تما في الكنازه ونشوفهم. حوانت، شوفوا شحال كانوا الحوانت، هادشي كله كان حوانت. هانتوما شوفوا، واخا قرية village صغير ولكن كان فيه كل شيء. هانتوما هنا كانوا الحوانت كلها، الجزاره، الطاحونه. وهنا المسجد الكبير، المسجد ليه صوروا الطريق ديال الحمام. هاد الطريق تتدي، ها انتم من الحمام البيرو كتدي الام الرابعة، هذه الطريق ها انتم لتنفنيت، ولكن كتخرج اللي بغى يمشي للعين مربع يدوز على الحمام يشوفوا. ها انتم هاد الطريق، ها انتم القدرون، ها البوسطه فين كانت المحكمة. غزة قريبه، حمام البيرو زوين ولكن بعيد. شوفوا نصور انتم ما تبقاش تعايروا القرية ديالنا. شوفوا القرية ديالنا كي دايرة، احسن قرية في المغرب، هي القرية الحبيبة ديالنا. انتم شوفوا الديور راه عندنا high classe، عاد ما صورت لكمش انا الديور، الهواء النقي. شوفوا على الجو وعلى الطبيعة كي دايرة. انتم هنا كنا كنلعبوا في ايامات الطفولة. دابا حنا غادي نتغداو عند واحد الناس، حنا كنصوروا. هانتوما شفتوا على جو. ها الماء هنايا، الماء اللي بغى يعمر ما جبناش معانا. هانتوما شوفوا غير الشجر والهواء النقي. هانتوما فين غنمشيو نتغداو، غنوصلوا ليه داك الجبل. شوف شحال غادي نضربوا ديال الطريق. هانتوما شوفوا على منظر كي داير هنايا في الطبيعة. هانتوما شفتوا، هذه هي البليده. هنا الدار ديالنا، هنا كنا كنلعبوا، هنا كان ال terrain، ما كانش هادشي كلشي سدوه. شفتيهم هانتوما الغابة والجو نقي وزوين. هانتوما حدا الغابة ساكنين، وهنا مأمن ما تخافوش. وصافي وصلنا لنهاية الفيديو ديال هذا النهار. بغيت نصور معكم شي شوية ديال البليده وفين مشيت. وصلنا لنهاية الفيديو، زيدوا دعموني ب les likes وال partage. شكرا لكم، شكرا للناس اللي كيدعموني، الله يكثر خيركم، والى اللقاء في فيديو اخر. مع السلامة. عرفتي عندنا ذكريات مع هاد البلاصة. bye bye.